هاي الصورة أنا ماخذها من story تامر بسيسو على الانستغرام. هذا الحساب جامع أكثر من 7000 يورو مساعدات على أساس إنه عايش في غزة، واللي اكتشفوا بعدين إنه هو مش سكان غزة أصلا، هو سكان الأردن. ولما تامر فات على حسابه اكتشف إنه هو عامل له block. حكينا ولا زلنا بنحكي، التبرع واجب، بس اعرف لمين انت بتبعت مصاريك. لا تروح تبعت عشوائي على اي حدا بيحكي كلمتين او بكتب كلمتين على اساس انه هو بيعاني وموجود في غزة، او بيبعت او بيعمل مساعدات او بيشتري مساعدات لاهله في غزة. لانه انا شفت كتير ناس حتى عاملة اعلانات ممولة بتطلب تبرعات. اتأكد مليون مرة قبل ما تبعت فلوسك لأي حدا، رجاء رجاء، لأنه في نصابين كتير وفي تجار حروب.